من بين المنتجات الجديدة اللي تعرضها المؤسسة نتاعنا في هذا طبعا من معرض الانتاج الوطني هو هذا العربة الخاصة بنقل الافراد ولا الشخصيات الهامة VIP. هي عربه مجهزة بست مقاعد مريحه جدا كما راكي تشوفي، فيها ايضا شاشة تلفاز، فيها مبرد وفيها مرحاض خلفي. يعني باش هذا يعني الانسان يتنقل في هذه العربة راح يكون السفر تاعو مريح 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 جدا. الاقبال يعني ككل سنة الحمد لله، دائما يعني الجناح تاع وزارة الدفاع الوطني لقى اقبال كبير، خاصة الجناح تاع المؤسسة تاعنا. يعني الجمهور اللي جانا كل كان منبهر ومندهش يعني من الامكانيات اللي يعني امكانيات المؤسسة العسكرية، يعني واش قادرة تمد كانتاج. اعطيك الصحه، الحمد لله. وحنا كنا حاضرين ونجاوبوا على الاستفسارات تاعهم، مرحبا باي مواطن. ونزيد نقول ان المنتجات تاعنا مش موجهة فقط للمؤسسه العسكريه، يعني هذه الفكرة ترسخت بزاف بالك في اذهان الجزائريين. المنتجات تاع المؤسسة تاعنا هي منتجات موجهة لجميع انواع الزبائن، سواء شركات ولا هيئات ادارية ولا خواص. يعني المؤسسة نتاعنا احنا نسعاو في المؤسسة نتاعنا دائما لتقديم الجديد، اللي نطوروا من الامكانيات تاعنا، نقدموا منتوجات جديده، نرفعوا نسبه الادماج، وطبعا هذا وفقا لسياسه القيادة العليا للجيش الوطني الشعبي وتوجيهات رئيس الجمهورية. الموقع الإلكتروني إيكو تيفي.